كالعادة نرحب بكم أيها الأعزاء، أيها الأحباب، أيها الأصدقاء في كل مكان، عزايز، شيوخة، أطفال صغار، خدامين، شوامرة، كاع الشعب الجزائري، من القلب تحية، من القلب إلى القلب. خير ما نبدأ به اليوم دائما نستبركوا واحد الطفيل صغير مسكين ثاني كيف كيف أثر عليه النوي، نفتحوا به. أطلق لي النوس أو النوس النوي الصغير تاع المستقبل تاع 2040، أطلق. هابط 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 هابط، النوس هابط هابط هابط. ها شفتوا شفتوا يا ذيابة يا ذيابة، الاجيال راهي فاقت لكم، الذراري صغار وفاقوا لكم، راهم اجيال راهي توجد باش تهبطكم في المستقبل. سقموا رواحكم يا ذيابة، ايها الذئاب اللئيمة، سقموا رواحكم، توبوا. المهم اليوم راكم تشوفوا الحالة راهي منوعة، تلفت لي مخلطة من كل نوع من كل جهة. نبدأ يا حسين يا جمال على بركة الله، نبدأ بالشخصية رقم واحد، هو مدير العدل، ماشي العدل، ماشي la justice، مدير العدل l'AADL، هي مكتوبة من اسف الحقيقة تاعها الوكالة تاع التطوير السكن وتحسينه AADL، ولا يسموها بالعربية العدل، هي ما كان لا عدل لا ولا في توزيع السكنات، دائما مخروبة الحالة. المدير هذا تاع جماعة، شوفوا الموضوع تاع l'AADL هذا راه داير ضجة. انا الرسائل اللي راهي تجيني les commentaires يسمى الاغلبية كاع تاع العدل، قال لك يا ودي والله تعذبوا بينا، وعلاه من 2001 و 2002 وحنا تمسخروا بينا. هذا مدير العدل قال لك ال projet تاع 2013 نسلكوه في 2016 يا بوي، و 2001 و 2002 هذو اللي فاتوا يسمى راحوا كلاهم بوبي ولا كيفاه ياه. المهم نسمعوا مدير تاع l'AADL ونهضروا شوية على الموضوع. هات لك يا حسين. On a fait c'est un décalage, on a décalé la date pour entamer، يعني باش نبداو في عملية le choix de site les souscripteurs 2002. الاوامر ولا les instructions de يعني وزير السكن والعمران، السيد وزير السكن والعمران والمدينه، c'est des instructions qu'on est en train de يعني نتبعوها بحذافيرها، يعني c'est dans cette optique qu'on est en train de travailler، وبربي ان شاء الله راح نكون في الموعد وننهي جميع المشاريع اللي انطلقت في 2013 ننهيها في 2016. قال لك المشاريع اللي انطلقت في 2013 ننهيها في 2016، كنو هذا العدليال بدات في 2013 يا بوي، ولا والرجال الولايات الداخلية اللي راهم خلصوا ومازال l'assiette ما بانتش، ما عصر شحال عندهم ملي كان عصر الديناصورات مازال ما بان لهم والو. انتم تشدوا غير كاين projet هنا باين تولوا تجبد في وزير القطاع السي عبد المجيد تبون. انا ولا كنت ظالم تبون، كنت ظالمه بصح مانيش يعني la vérité حليلو يا ابن عمي يا سي تبون، يا سي تبون القطاع تاعك راه معمر بذيابه، هما اللي راهم يديروا لك ال politique، هما اللي راهم يديروا لك المشاكل مع الشعب، فهمت؟ مسخروا وكا غير جات في l'AADL برك، ما في لا البيبي لا البيبي ترقاوي، الناس تخلص 10 ملايين مساكن ولا قد جاوني اطارات يشتكوا يخلص بدراهمه. قال لك يا سي تبون لا اله الا الله محمد رسول الله، قال لك كلاتنا المعرفة، واحد يسكن في زيرال تاع طاولة في الرغايه، واحد يسكن في ما على باليش انا وين، مهملينهم كي عاد ما عندهمش. قال لك المعرفة، قال لك والناس تاع المعرفة غيثم. وقال لك يا سي تبون امانه راهي في رقبتي، جماعة تاع الترقاوي لا البيبي هذو، قال لك يا ودي اخطونا في وجه ربي يا سيدي، في وجه ربي اخطونا من الربا، اخطونا من الربا يا سي تبون، ودبر راسك، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، انت راك راعي على القطعة تاع السكن اتحمل المسؤولية، دبر راسك. المهم هذا المدير تاعك هذا تاع l'AADL هابط عند النوي، هابط لانه الناس يا سيدي هذا ظالموه كاع والناس كاع راهي تشكي. اطلق يا حسين اطلق. الشخصية رقم اثنين أول مرة تظهر في البورصة تاع النوي بورتيبي، هذه يسموها عايشة طاقابو، وأنا في الحقيقة نسيتها حتى شفت عندها نشاط هذه الأيامات. هي إن شاء الله وزيرة منتدبة مكلفة بنت عند الوزير عمار قول بالسياحة ومكلفة ما نعرف، ما تلفت لي عييت. ومن بعد كي سقسيت عليها قالوا لي الصناعات التقليدية. يا بوي. وهذا الصناعة التقليدية دايرين لها وزارة منتدبه عليه، على جال زربيه وقرداش شوية تاع صوف دايرين وزارة. ياه، ماذا بكم في التقرير الحكومي يا جماعه، نقصونا شوية من هذه الوزارات هذو تاع المنتدبه. ها يا سيدي، معليش، احتراماتي يا سيده طقابو، واش راكي ديري؟ ياه، واش راكي ديري لنا؟ واش راكي تخدمي؟ الوزارة تاعك واش راكي تخدم؟ الصناعة التقليدية المنتدبه ما فراها عمار قول يظل يجري ينقز من لوتيلات لوتيلات، تفريها انت. المهم ما يهمناش، اعطاك ربي خبيزه، كلي الكسرة على روحك. المهم في التقرير الحكومي ان شاء الله عندنا هضره ان شاء الله واحدة اخرى. اطلق لي عايشه طقابو تاع التقليدية والقرداش والزرابه، واطلق والفخار. في إطار موضوع التصدير، نستطيع أن نقول أن السياسة اللي تبعتها الحكومة الجزائرية في ظل الحكامة الرشيدة لفخامة رئيس احبس. الجمهورية. احبس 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 يا سيدي، ياه، هذا فخامة الرئيس الجمهورية دوره وتجبدوه هو. ها اللي يهضر فخامة رئيس الرشاده الحكيمه. السيد دار وشي البرنامج تاعكم طبقوه بلا مزيدكم، دوره وتجبدوا لنا فخامة الرئيس الجمهوريه. وش تصدري؟ راكي قلتي التصدير، وش تصدري؟ اطلق نكملوا بعد نهضروا معاه، اطلق. مكنتنا اليوم من قطع أشواط كبيرة في أبا أبا أبا. مجال تطوير الصناعات واش في مجال طورنا؟ تطوير الصناعة التقليدية. إيه؟ قطعنا أشواط كبيرة في معركة الكم، واللي هي تمثل في عدد الحرفيين اللي يتزايد من سنة إلى سنة. اليوم بلغ عدد الحرفيين أكثر من 3334 ألف. احبس احبس. حرفي. قالت باللي عدد الحرفيين 300,000. عاودها لي، شوف، رد شوية اللور 23 secondes، شحال؟ اللي يتزايد من سنة إلى سنة. اليوم بلغ عدد الحرفيين أكثر من 3334 ألف. 334. حرفي. هات، خلي تكمل، خلي، خلاص كملتها صح. هذه طقابو عايشة قالت لك عندنا الحرفيين 340 ألف ولا هكذا وحويجة. عمار يقول عندنا فيديو يا أخي، عنده وقت واحد الشهر، قال راه واجد الفيديو نجيبه لكم. قال باللي استطعنا أن نوفر 800 ألف منصب شغل في التقليدي. شوفوا la différence، la différence 500 000، نص مليون منصب. لو كان 10 ولا 100 ولا 2000 نقمضوا عينينا. يا بو يتفاهموا، يا طقابو تفاهم انت وعمار القول، شحال كاين؟ انت تقولي 300 ألف وهو يقول 800 ألف. وهذا الأمور هذه، هذو التقارير هذه، التقرير لما يكتبوا مسؤول سامي ويمضيه ويدفعوا للمسؤول اللي فوق، المسؤول اللي فوق يقول لك خلاص راهي فاريه، 800 ألف منا ومليون منصب شغل و5 ملايين منا، رانا فريناها. يقول لك رانا خلاص درت البرنامج. بصح كون تولي تبع ما من 300 ألف هذو نحسبوهم، واش راكم تخدموا في التقليدي؟ وراه المنتوج اللي تصدروه يا سيدي؟ قبل ما تصدروه بيعوا لنا احنا، احنا نحوسوا على التقليدي تاعنا. واش عندنا؟ عندنا شوية تاع قلل في الطرقان، عندنا شوية درابك يبيعوهم في الطريق. الزرابه يا بالله تاع بكري راحوا ولا نجيبوا غاية تاع la Chine. وراه تقليدي يا طقابو؟ واش عندنا تقليدي؟ كاش ما بقى تقليدي؟ ما كانش. ولهذا انا حتى تبريوا لي الرقم هذا تاع 300,000 و 800,000 ونجيب لكم الفيديو الخطرة الجاية في زوج. واحد يقول عمار قول راه يقول 800,000 وانت تقول لي 300,000. هابطة طقابو، اول مرة تدخلي ل la bourse، هابطة عند النووي. يلا اطلق يا حسين، اطلق. الشخصية رقم 3 هو أزواو مهمل، مهملة إيه، أزواو مهمل تاع الاتصالات، وهو تبع الهدى فرعون. الحنش يا خويا، كي نسمع هدى فرعون نتفكر الحنش. والله صدقوني يا اخي، مش تقولوا راه وقولوا واش حبيتوا، انا نشوف هدى فرعون ونتفكر تاع الحنش هذاك يدور. déjà اليوم دار بيا على الحنش، ما جيت نتيليشارجي واحد الفيديو تاع 20 secondes بسيط، الحنش يدور وانا نستنى، الحنش يدور وانا نستنى، الحنش يدور وانا نستنى، وهدى فرعون وقت نتهنى. هاو المدير هذا تبع ثاني لهدى فرعون، قال لك التطور والانترنت قال لك راح نزيدو لكم في السومه. قال لك ما دام المازوت زاد احنا ثاني نزيدو في الانترنت. يا بويا هاي سقم منا الحناش، قضينا على الحناش وساهل ساهل، كي تقضونا على الحناش هذا ساهل، زيدونا. هطلق لي، شوف هذا مهمل مهمل. On n'a pas prévu d'augmentation. Il n'est pas question d'augmenter pour l'instant, pas en 2016. Maintenant, peut-être qu'après, c'est la situation. Ah, peut-être, peut-être. قال لك On est une ممكن. entreprise économique. Le carburant a augmenté. اه قال لك الله غالب ال carburant زاد. Supplémentaire pour nous. Ben, on se dit, on est en droit de répercuter aussi cette charge. الله غالب، قال لكم انا احنا pour l'instant ما نزيدوش، بصح الا تحتمت نزيدو. يا بوي، قضونا على حناش، كي تقضونا على حناش من بعد تزيدوا دوره وزيدوا انتوما. Déjà غير القطاع تاع البريد هذا وتكنولوجيا الاتصال، راه واقيلا شهر الجماعه ما داوش في البريد، ما داوش carnet chèques، وراهي la grève، و les cartes هذوك magnétiques تاع ال électronique هذوك ولا يسموهم اللي فيهم la puce، راهي حابسه الحاله، وقيل راح يقرفوا لكم ريقلوا قبل انتم. وقال لك هذا ثاني راه قال باللي رانا درنا 70 guichets تاع la chaîne. راني الفيديو ما جبت طلعتوش على جال الحناش، كاين فيديو واحد اخر يهضر كي عاد الحناش يظل يدور وانا نستنى. جبت لكم المهم الهضره، قال باللي رانا درنا 70 guichets تاع ال tour. يا بويا، وعلاش نديروا la chaîne مادام راهي خاليه؟ على بويا دلالي، علاه نديروا la chaîne؟ ازوا ومهمل هابط هابط عند الشيخ النووي، اطلق عليه يا حسين. دركا يبدا اللعب، دركا l'affaire هنا تبدا. على بالي بلي راكم شفتوا باللي كاين بروده في التناول تاع هذو القضايا اللي فاتوا، ولكن القضيه راهي تبدا من الكل يعرف كريستيان غوركوف. غوركوف، مارسيل، باريس، ليون، تولوز، مونبلييه، فرنسا يا دلالية، فرنسا. هذا غوركيف جا ما نعرف شحال هو ياكل في الملاير هنا الشهر مليار. غوركيف، غوركيف جابوا الحاج راوراوة، جابوا لنا الحاج راوراوة، ما نعرف كاع لا زيدينوا الحج، اللي يروح الحج يسموه الحاج، واللي يصلي يسموه المصلي، واللي يصوم يسموه يا سيدي حج، حج الروح. والمهم ما ندخلوش في الامور هذه. الحاج راوراوة، يا الحاج راوراوة، انا بقيت نسقسيك، هذا كوركيف واللي قبلوا حلزونوفيتش، يا اخي سموه حلزون فيزيفيتش، وسموها عليلوزوفيتش، عليلو حوزوفيتش. هي المهم الجزائر ما فيهاش رجاله اللي يقودوا l'équipe nationale، ياه ما كاينش كاع 40 مليون كاع ما يصلحوش. ماجر ما يصلح، بلومي ما يصلح، بن شيخ ما يصلح، منياد ما يصلح، ما كانش كاع يخلصوا كاع، حنا كاع ما نصلحوش. لازم حلوفيزوفيتش ولازم غوركيف. فرنسا مليار مليار، رئيس الجمهورية ما يخلص 200 وقل مليون، سلال وما يخلص 80 مليون. هات لي البالو، هات هات لي والله. هسه صحيت، ها سبيم صحيت، ها سبيم، ها هذه يسموها كرة في الحقيقة هذه راهي كرة اليد بصح تشبه القدم. هذه في الحقيقة قبل ما نهضر اطلق لي الفيديو، قبل اطلق لي الفيديو. الزمن احبس، هذا راه الحاج راه يتحدث على غوركيف، واش راه يقول؟ عطوني الحق. نفس الشيء مع غوركيف. إيه؟ نفس الشيء مع غوركيف. طار. نفس الشيء مع غوركيف. طار. نفس الشيء مع غوركيف. طار. كيف انت مدرب يخسر مباراة ودية تبدا تعيط؟ هذا كرة القدم، يخسر حتى المباراة الرسمية، يخسر اليوم ويغلب غدوة ويتعادل بعد غدوة. ابوي normal يخسر ويتعادل ويخسر الملاير و normal. وحققت النتيجة تاعي، الهدف ديالي. النتيجة تاعك، الهدف ديالك. الجزائر إلى كأس العالم 2018. كأس العالم 2000 شحال؟ كان منتظر لأنه بعض التصريحات تاعو تاع غوركيف في بلاده في فرنسا. أنا je pense que c'est une très bonne décision, mais elle est un peu tard. Sinon, bah, tant pis pour vous. Sinon, bah, tant pis pour vous. Sinon, bah, tant pis pour vous. السي غوركيف جا هنا جابوا الحاج راوراوة وقال لك انا حققت، واش حققت ابوي؟ قال لك انا المهم نتاهل لكاس، يوم بعد تاهل كاس العالم. كي تاهل كاس العالم بعد روح ماشي تتاهل. جاوبني، ها انا في حياتي ما هضرت على الرياضه. يا سيدي راك ديت كاس العالم، الجزائر ديت كاس العالم، ومن بعد واش صرا؟ المواطن اللي راه ضايع للشر وياكل فيه البق وعايش في البرد، والمريض اللي راه ياكل فيه ال cancer، كي تجيب له كاس العالم واش راح يستفاد؟ واش راح يستفاد؟ تقول لي طلعت الاعلام، طلعنا الاعلام، طلعنا الاعلام، ومن بعد يعطيني انا، يعطيني مليار. وجيب لي فيزا الامريكان، غدوه نطلع لك الاعلام في تمثال الحريه، والله نركبوا لك في هذيك المراة اللي شاده ال flambeau. نشوف العساس هذاك تاع الحريه، نعطي له تشيبه كاش 1000 دولار ولا خليني نطلع لك الاعلام. روح نهبط لك كوالالمبور في البرجين هذوك الزوج، نطلع لك الاعلام. نروح لمانهاتن نطلع لك الاعلام. نروح لهونغ كونغ نطلع لك الاعلام. اعطيني مليار، الاعلام تاع الجزائر نطلعوا كاع في الدول. من بعد كي تدي الكاس، من بعد القضية راهي ماهيش بالكاس. اسمع، قاعدين نتكلخوا للناس، نطلعوا الاعلام. واش طلعت الاعلام؟ طلع لنا مليار غوركيف، كون غير جا كلاها وليد البلاد، كون غير المليار كلاه جزائري. هاو راحوا، هاو يبهدلنا. ها قال لك باللي انتم شعب متخلف وديروا المايونيز للبيتزا، وقال باللي الكرة الجزائرية متعفنة، وقال وضع الأنصار ما معوجين ما يسواوش في الجزائر. يا مليحة، هذا المليار راه يهدر فيه يا حاج راه، وقال لك أنا حققت. وش حققت؟ وش حققت؟ أنا في الحقيقة مسيو هذا كريستيان غوركيف يا نستعرف به، بصحته بصحته، قال هم معاكم. وعلاه يا ياسر الحاج روراوه؟ بالك تقول انه راه غير يسمع. اسمع ليه، والله العظيم تقدر تجيب الاف المدربين الجزائريين يوي ب 50 مليون. كاين رجاله ولا يخدم على الاعلام صح و les joueurs، والله غير نقدروا نديروا 100 équipe nationale. الاموال اللي كاينه، وتقول لي انا جبت sponsor. ليه sponsor؟ كاش واحد يرزق بيوه موبيليس تاعنا موبيليس تخلع فينا بالمحترفه. موبيليس تاعنا من زيتنا في دقيقنا. ما عندناش احنا مدربين، ما كانش حتى جبنا غوركي اموالك يا سيدي، جبتوا مليار، جبنا واحد من هولندا، من بريطانيا العظمى، الناس اللي جايب لنا الراكاي. راكاي ايه، كون موش راكاي ما يقولش كلام كيما هذا. غوركيف حلازونوفيتش واش دارت لنا؟ ما انا حبيت نفهم حاجه، واش راهي دارت لكم فرنسا؟ ظل الذل فينا، واش راهي دارت لكم؟ واش دارت لكم فرنسا؟ تحبوا فرنسا؟ روحوا لفرنسا بعدونا، روحوا لفرنسا، الله يحشركم معاهم ان شاء الله. اللي يحب فرنسا ربي ان شاء الله يحشره مع فرنسا. او الفريق الوطني لازم له مدرب منا من الجزائر. مليارة شنو يدير هذا مليار؟ سلال شحال يخلص؟ القايد شحال يخلص؟ قايد صالح بوتفليقه شحال يخلص؟ قوة الجوية شحال تخلص؟ حرس الحدود شحال يخلصوا؟ والله العظيم، والله قايد تلاقيت البارح مع واحد ما نقول لكمش يخدم والله مع الدولة الجزائرية، قال لي والله العظيم كي نروح لداري على 8، قال لي غير نحس روحي مزارطي من 5 ل 8. ما عندوش دار، كراي logement de fonction. وانت تجيب لي كوركيف تعطي له مليارة، شنو يدير لنا كوركيف؟ وفي النهاية هذه يسموها لعبة كرة القدم، لعب jusqu'à quand يا مسيو الحاج روراوة تلعبوا بينا يا خويا، لعبوا بدراهمكم، ما تلعبوش بدراهم الشعب. لعبة كرة القدم وش يسموها؟ يسموها علم. الناس المتحضرة البالون راهم دايرينه صناعة، إشهار وشركات، والدنيا الملاير يمشوا، الملاير الاقتصاد يتحرك. وحنايا غوركيف حلازونوفيتش حققنا الهدف، طلعنا الاعلام، المهم نتأهل، المهم نشارك. ومن بعد يا انا جيعان وكلني، انا جيعان وكلني، هاي البلوطه عندك، ما نحتاج انا نلعب، انا مريض، انا cancer ياكل فيا، انا بردان دفيني، انا جاهل قريني. ليه كرة القدم لعبة؟ معليش نلعبوا، بصح نلعبوا خويا، عندنا رجالة، كاين l'équipe nationale، كاين l'entraîneur l'équipe من الجزائر ب 40 مليون 50 مليون يدرب les joueurs، كاين يلعب على الاعلام تاع الصح. لازم تخسروا الملاير، لازم. الحاج روراوة هابط، هابط الحاج روراوة، الفيوزة خاطئة، الفيوزة الحاج روراوة هابط. تلعب لنا بالمليار ودرت ما درت والو، فشلت. لازم تتعاود السياسة هذه تاع اللعب. روراوة، مشرارة، بربارة، من اللي خلقني ربي ونسمع بالاسامي هذو تهردوا فينا. اطلق عليا يا حسين، يرحم بابك اطلق. قبل ما ننسى، تحيه كاين رجاله في البلاد، رجاله صح يغيروا على البلاد. كاين رجاله قلعوا الفرنسيه، قلعوها كما وزارة الخارجية قلعت اللغة الفرنسيه، ما نحتاجوهاش. فرنسي ماهيش لغه، اللغة العالمية هي l'anglais. وزارة التعليم العالي ثاني قلعت، تحيه. وزارة الدفاع، بزاف تكفينا احنا، غير حوايج هذو يطلعوا لنا ال moral. كي نجي عاقب على وزارة الدفاع ونلقاها مكتوبة ب l'anglais والعربيه، هاو شابو. وزارة التعليم نلقاها جامعه مكتوبة ب l'anglais، هاو chapeau. Because it's first language in the world, English language. لا، ال pilote كي يطير منا ويروح يقول ال pilote يهضر ب l'anglais، الاقتصاد ب l'anglais، الفرنسي يهضروا بها غير فرنسا وشوية في la Belgique وحبيباتنا في l'Afrique اللي كانوا بكري مستعمرين. تهبوا فينا ولا؟ يا خويا، اللي يحب فرنسا بصحته، ها عنده يروح يموت في مارسيل، في تولوز، ويدير la nationalité française، عاصمة الجن والملائكة. واش من جن وش ملائكة؟ بركة ما تهبوا فينا، جن والملائكة. اطلق عليا، وين لحقت؟ هذه مش شخصية، هذه هردة كاع. كاين واحد يسموه الحاج القارو تاع الزطلة، هاي نسيتو كاع. صحيت صحيت نذير، يكثر خير يا ودي. نذير الشاوي من اللي جاني والله العظيم غينفعني. قال لي نذير كي تولي تتهضر على القضية هذه، قال لي هاو قارو تاع مخدرات. على بالي درك المكافحة المخدرات والبياري والمخابرات يتبعوني، يقول لك هذا القارو هذا لازم نتبعوه. المهم زلمة كاينه. قبل ما نشعل باه ما نديرش التدخين في الاخر، واحد ال chanteur يسموه الحاج ابراهيم ولا يسموه خالد حاج ابراهيم، من الحاج روروان الحاج ابراهيم. هذا خالد يا اخي نهضروا la vérité وقول واش حبيت، الهضرة ما يعرفش يهدر، داير لنا ضحك في العالم، داير لنا ضحك. اسمعوا واش راه يقول. راح للمروك على جال الجنسية و4 دورو. تحية الناس وهرا الاحرار، ولاد الحمري، ولاد لاباستي، ولاد قنبيطه، ولاد سيد الهواري، ولاد سيد البشير، ولاد التليلات، ولاد وهران الاحرار. اطلق شوف الحاج ابراهيم خالد واش راه يقول. سيدنا سيدنا كما عندي القانون خويا، اسمح لي، علاقتي انا وسيدنا اخوه كبيره، sa majesté. Sa majesté le roi de زطلة. وشفت كذلك، الحمد لله يا ربي، الله يطول في عمره. وبالنسبة لي المغرب راهي تغيرت كثير. الله الله. اسمح لي، تغيرت كثير. إيه؟ وش نقول، وراني قلتها ما في الخارج، قلتها في العالم كله. انا باش تشوفوا كاين واحد الملك سيدنا. حبس حبس. قال لك الملك يا سيدك انت رانا متبرين منك، احنا سيدنا ربي، الملك سيدك انت. هطلع كمل. ما تسمح لي. صفقوا عليه، صفقوا المراركه. ما ينعش وكل شيء، وراه شوف واش دار خويا. راه الحمد لله يا ربي، المغرب ما راهيش المغرب تاع زمان، المغرب تاع تطور، المغرب تاع la nouvelle génération، المغرب تاع ان شاء الله مازال تزيد ومازال نزيدوا ومازال ان شاء الله نردوا الاخرين يغيروا منا. احبس احبس، على بالك شكون يغيروا منا؟ راه يهضر على الجزائر، مازال ان شاء الله اللي يغيروا منا. وشكون اللي يغيروا منا؟ راهي معني علينا حنا، راه يكتب في الرضا تاع المخزن. طبيصلع يا بصح معذور ولا غير معذور؟ هذا الحاج ابراهيم ولا غير معذور؟ مسكين يا ابن عمي صوار ده يا والسلعه المدوزيه الزينة وال nationalité والقصر بالسعيديه يا انا. انا والله غيتكلخت لك. اسمع، والله العظيم كون دريت هكذاك وراني انا ثاني نهق وندخل الدراهم. انا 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 لا اله الا الله، انا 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 انا. هي ما كان والو، راه كاين ال matériel دوك، كثر خير الجابون، خدموا لنا matériel هايل. والله العظيم صدقوني، تجيب واحد، والله تجيب صوت تاع حيوان وتدخله في الواحد في ال système غير يولي يغني، تقول هذا هايل، الحيوان ده هذا يغني هايل. الله يلا التكنولوجيا. وزيد نهار يتعمر كانكي يا لا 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 لا. هذا ما كان، هذه هي الحكايه، ويتبعوك الناس اللي كيما انت وخلاص. واللي عبك الانسان كي يفقد العقل تاعو يولي يخلص يخلص يخلص. هذا ما هذه الحكايه. خدمت صاروخه، خدمت طياره، خدمت دواء كاش مرضى، واش درت؟ ندوروها كاع نقنوا دركا. يا حسين شوف لي كاش éditeur نسجل العشيه، شوف انا ثاني نسجل. المهم هذا المخلوق النوي راه متبري منه. وتحية تحية خالصة الى ناس وهران الاحرار الفحوله، ناس الغرب، وهران، تموشنت، بوتليليس، تلمسان، حتى البورشي وهبط بالعباس، غليزان، كاع خاوتنا في الغرب كاع. هذا الحاج ابراهيم هابط هابط. نسيت النهارات اللي كانوا يضربوا فيك بالطوماطيش في زيرالدا في ال complexe، كنت تبات في البحاير تاع القصب تاع الطوماطيش في ال complexe تاع زيرالدا، وطلعت بيك وليت تقول كلام كيما هذا. رانا متبرين منك، روح حوف حوف، روح لم ولا كما يقول الشاوي. اطلق عليا. استنى طوبة يا اطلق لي فيسبوك، اطلق. استنى نسي واحد الاغنية على الفيوزه. يا الفيوزه حبيبتي، يا الفيوزه حبيبتي، يا الفيوزه خويتي، يا الفيوزه خويتي. واش نسلكها يا خلاص؟ نقولوا كاع نقنوا نضربوا الملاير وخلاص، كي عاد الملاير يدوهم باللعب. يا انا وليدي يا ويكبر ولدي ويدير كيما داير بوه. اسمع يا انا وليدي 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 ما نقريه ما والو، نقريهم بعد يخرج كيما الجماعة اللي راهم مرميين في بودواو الشتا تاكل فيهم. يا انا وليدي يخرج ينهق يجيب لي الملاير خير، والله يتبع لي البلوطه كيما راه les joueurs تاع 500 مليون و600 مليون الشهر خير. ليه انا وليدي نقريه وعلى بالي بلي كي يكبر يتليح في بودواو. تحية الناس بودواو. انا وليدي خلاص، انا وليدي يكبر ويدير كيما دار بوه. يا ولا هيا اطلق اطلق عليا اطلق. هذا الحاج ابراهيم هابط هابط، اطلق عليا. هذه ماهيش شخصية يا اخي، قلت لكم كل خطره نجيب لكم الجراوه. هذا وش يسموه عندنا هنايا؟ لا لا كيفاش يقولوا يا ودي نسيت. فرع، ماشي فرع، زعما حاجة في البرنامج كيف يقولوها. المهم حاجة وخلاص. كاين دائما نجيبوا لكم حكاية يسموها العنوان تاعها الجراوه، الجراوه تاع ذيابه. ذيابه لانه الذيب الاصل تاعو جرو، يكون عينيه مغمضين، غير يفتح عينيه شوية وبانوا له الطريق يكبر يكبر يولي ذيب، يخرجوا له النيبان، ومن بعد كي يكبر يولي صعيب القضاء عليه. اما نحن نقضوا على الجراوه مادام صغار. المهم في الحقيقة شوفوا والله ماني ندافع على واحد، هذو المسؤولين اللي في المركزيين ماشي راني ندافع عليهم والله غير حليلهم. بلاد فيها 1500 بلديه ومن شحال من دائرة ومن شحال من ريال اخر ومنتدبه، والله يبارك قارة يا جد كما رانا مكلاسين الاولى في l'Afrique. كي يكون واحد ما عندوش الضمير وجارو تاع ذيابه ما كانش وما ينفع معاه، ما ينفع معاه والو، لا قانون لا رحمه ربي لا والو، حاجة ما تنفع. المهم كاين واحد البلدية معروفة تشوفوا هذوك تنخلعوا تقول راكم في، والله صدقوني دوك تشوفوا la photo غادي تقولوا رانا في حلب ولا في طومبوكتو ولا في هذيك تاع اللي تفجرت في افغانستان، سميها لي انا ذيك كابول، ايه كابول ولا قندهار. المهم. تقول كاع ماناش في الجزائر. هذه البلاصة يسموها بريكه، ولاية باتنا. تحية الناس بريكه، خاوتنا وحبابنا وفي العائلة تاعنا في بريكه والجزار وما وبرهم وناس مسيله وناس رصد العيون اللي هي وجبد الباتنا اللي هي الشاويه الاحرار. تحية كاع لخاوتنا. المهم ناس بريكه على بالهم هذا الشيء. عندنا واحد البلديه، شوفوا يا عباد الله، اطلق لي يا حسين الفيديو الاول يا حبسه. بسم الله الرحمن. اسمعوا، هاي لك محلات الرئيس. يا الرئيس، يا ولو كان تشوف الجراوه تاع الذيابه واش داروا في المحلات تاوعاك، يا والمحلات تاوعاك يا بوتفليقه. شوف الرئيس، شوف دبروا عليك، قالوا لك كل بلديه نديروا فيها 100 محل ونردوها بازار ونرضوا الشباب. شوف المحلات تاعك اللي تبناو من عرق تاع الشعب، شوف صار بهم. هذه عينه فقط من بريكه. اطلق حسين. الرحيم. في سنة 2015 في حي 11 ديسمبر بجانب ثانوية بريكة. حي 11 ديسمبر. ابتدائية أول نوفمبر. تقع قدام ثانوية. المحلات التي أمر فخامته رئيس الجمهورية بإنشائها لامتصاص بطالة شباب بريكة. ولكن للأسف لم تعرها بلدية بريكة أي اهتمام، لأن أبناء المسؤولين لا يدرسون بثانوية بريكة في وسط la ville الجديد. شو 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 في النهار مليئة بالفئة الضالة من المجتمع، وفي الليل تصبح محلات لبيع الخمور والحبوب المهلوسة. الحبوب المهلوسة والخمور. هذه المحلات تقلق أساتذة وتلاميذ. هاي محلات الرئيس أبوي. ها شوف أبوي، شوف شوف دراهم الشعب، شوف الطرق يسمعون التلاميذ أي تلاميذ الأقسام. هاي ثانوية قدامه، ويؤثرون على أمن وسلامة أبنائنا. هذه المحلات تساهم في انحراف شباب الحي. هذه المحلات لم يتم استغلالها بالشكل الصحيح. هذه المحلات. حسين حبس حبس، حسين حسين حبس حبس، ولا غيضر القلب. المهم ما نهضرش باش يكون في علمكم، بلدية بريكة راه وقع فيها 150,000 ولا 140,000، راهي كبيرة، راهي تقول ولاية، راهي قد كونغو الديمقراطية. حاكمها واحد الرئيس بلدية يسموه الساكر، ساكر ولا ساكران ولا يسموه ساكر البرية. ايه ساكر البرية هذا والله ما على باله الشرق من الغرب. وحتى نقول لكم حاجة، بريكة هذه راهي مكراسية الأولى في الاحتجاجات وفي قطع الطرقات، هو الوالي على باله. يا سيدي الوالي هتحرك، أنا خوياك يا تحرك، شوف لنا حل هذا التبهديل هذا، هذو محلات رئيس يا سيدي الوالي، والي باتنا تحرك أنا خوياك. المهم زيد اطلق لي الفيديو اللي كاين ال deuxième. وشو ماشي شوية، ماشي، خليه يمشي، روح خليه يمشي، خلي تزاير لينا، الوقت لينا والنهار لينا والليل لينا، رانا في بلادنا، روح الوقت كاين، اضرب. وقد تلقى سكان الحي على الرئيس ابويا، يا شوف الرئيس، شوف الى تحويل هذه المحلات. عاود عاود رد، يسقط وش بالك راه يسقط ال mur. عاود رد رد marche arrière، زيد بشوية حسين، ها marche arrière، زيد يسقط، زيد راحت لك، يسقط، راحت، روح خطيتها. وقد تلقى سكان الحي عدة وعود من عدة مسؤولين على مر السنين. هاي يسقط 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 يسقط، وقت جاب لي ربي المير يسقط بدع وشنو ما يجبين لا عبريه وقيل هذه. إلى تحويل شاء الله خير، ما شاء الله ما خير، يعني يفتح مش غدا. ولكن للأسف مجرد وعود، وعلى الدولة الجزائرية إيجاد حل. دوك الولي لازم يتحرك، شاف دايرة لازم يتحرك. يستفيد منها سكان الحي. ولا حبيتوا تخلوها هكذا خلوها، ولا غير عقاب يا جراوة. الحقيقة تقع في حي 11 ديسمبر. يا بوي شو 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 يا ويلي يا ويلي. في بلدية بريكة ولاية باتنا. ضحكت من هالأمم يا حافظ يا ستار. يا بوي شو والله غتقول قندهار ولا حلب، تقول مضروبة بالنووي. شو ها شو احبس احبس يا احبس، حتى اللي نقول طاحت البارحة الشتاء فكرتني في امريكا دائما، جماعة تاع بيتنا ورس العيون وماقرا وبرهوم ولا الدراج والمسيله عين الحجل بوسعاده، ما كان لا تروحوا الالجي وتجيجي للبحر، البحر راه جاليكم حتى البريكه، البحر جاليكم البريكه. دوك الماء هذا يحجر في الصيف، ديروا parasols وال bronzage وعموا غايبين في بريكه. السياحة حسنا في بريكه هايلة، وماذا بكم خبروا عمار قول قولوا له راه جانا البحر. وال maire هذا الساكر البري راه فكرنا في سيدنا موسى كما ضرب بعصاه الحجر فانبثقت منها النافورات. يطلع تشوفوا شوفوا هاي بريكه البارحة، ها شوف شوف شوف. يا جماعة اللي عنده نداء، جماعة اللي عندهم الفلايك في بجاية، في جيجل، هاي طردت نافورة في بريكه. هاي هاي يا النوري السنة والله يا الماء غير. شوف شوف النوري، شوف نوري، شوف اخوي، شوف شوف بريكه ردها barrage وخلاص، وانت خايف من الجفاف. ها النوري عبد الوهاب النوري، ها الجفاف بريكه ولا barrage ما تكسرش كاع راسك. شوف شوف شوف، على بالي نوري كي شوية فرح درك. شوف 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 النافوره كيف دايرة. شوف احبس احبس، هاو المير هاو المير هاو المير هاو المير هاو المير، اطلق. على الدعوة التي لبوها لنا ويعطيكم التي لبوها لنا الدعوة. لا ننسى الأسرة، أسرة الإعلام الموجودة معنا كذلك لا ننساهم معنا وحاضرين إن شاء الله. يا أسرة الإعلام، صافوا قولوا صافوا قولوا. واش رايكم؟ يا نهضرة ماشي هذا، ماشي هابط هذا normalement. مولا شفتوا المسمار كيف يضربوه يدير شقاعة، normalement هذا يرجقوه هكذا. هذا maire هذا، يا والله العظيم، والله على بالي بلي يزعف مني دركا، والله وجيت انا ولا غير غدوه نطيرو، والله غير نطيرو. تمسخر بيا هذو محلات رايسه، المحل التالي مسق باقيهم ب 200 مليون، تلعبوا بالمال تاع الشعب وتقول لي قال الاعلام. اطلق عليا هابط، اطلق عليا يرحم والديك، اطلق اطلق. وصلنا للنهاية، بس قبل ما ننهي اطلق لي فيسبوك، اطلق فيسبوك. صحيت يا حسين القافز، حسين وجمال يا وليدي. فيسبوك دائما محقور مخبيه الهام، جماعة تاع دائما يديروا لي هام، يقطوا لي في فيسبوك سكارة بهم القيرة، قرب نار القيرة، قرب نار القيرة. المهم فيسبوك HTTPS double زوج نقاط فوق بعضهم، زوج مطارق مايلين متساميين، www.facebook.com مطرق مايل طالع هابط مطرق مايل. النوي بور تي في يحييكم. أنا قبل ما نختم نبلغ تحياتي سلامي إلى جميع العزايج والشيوخة اللي راهم يتفرجوا فيا في النوي، يعطيكم الصحة، مساندة كبيرة راني نتلاقى بها من عندكم. ونطلب منكم غير حاجة برك، الدعاوي، ادعوني بها الذيابة ما يلح، الدعاء تاعكم هو اللي يحميني من الذيابة، لأنه الذيب اللي يجي راح ياكلني الدعوة تحبسه، هذا ما كان، واللي كتبها ربي مرحبا. المهم يا ذيابة، أنا كيما ديروا تعزلوا، تقتلوني تدو ذنوبي، تباصوني تدو ذنوبي، تخلوني جايبها موراكم غلط زقمتوا، هذا ما كان. وفي النهاية تحية الجزائر، الله يرحم الشهداء، تبقوا على خير. اللارجة اللارجة على يا حسين كرهتوا مني تقول لي اللارج باش نخدموا، هاني حاب نزيد نهضر، يعني حاب نزيد نهضر والله. قول للجماعة تاع القناة والنايل والهوتل بيرد باش يزيدوني شوية وقت. والله كاين واحد الموضوع كلا اللي قلبي حبيت نهضر لكم عليه، هو تاع الشعوذة. راه المجتمع هذا تاعنا كاع الهم اللي رانا فيه وزادونا المشعوذين. هذو المشعوذين من يجوا؟ يجوا مساكن من هذه المشكل كاع تاع الذيابه. الذيابه كي داروا الفساد عادوا الناس بزاف مضرورين، الضر الضر الضر، يخرج لهم مشعوذ من وسطهم يدير لهم فكرة باه المرضى يولوا يتبعوا فيه. مسكين ها المسكين المريض حليلو، قال لك القط يرقد عند الفراش المريض، القط يرقد عند فراش المريض مسكين. المهم المشعوذين هذو الله لا تربحهم، بصح انتم ثاني تستاهلوا. انا نقول لكم انتم كيفاه واحد يبيع لكم بلاره تاع عسيله تاع سكر ذايب مع شوية فيجل وقرفه وكمون ب2 ملايين، يداوي لك البواسر، يداوي لك العقم، يداوي لك البروستاطا، يداوي لك حب الشباب، يداوي لك الجلد، يداوي لك البنكرياس، يسقم لك العينين، يكبر لك الاذنين، تساقط الشعر، الشخير، العقم، تولي زين، تولي طويل، ترقد مليح، تزيان. هذا غايب والله راه تاع عسله، كيلو سكر ذي مع شوية عقاقر تبريقه هكذا. صافي العلماء هذو كاع خرطي، الناس هاي تقرا بالعلم، الرجل هاي تقرا 50 سنة قرايه ما لقاتش دواء تاع مرض، انت غايب شوية عسيله تكلخ لخاوتك بالكاليتوس وشوية وراك تاع زيتون لخاوتك ب2 ملايين. ما تحشموش مشعوذين، الله لا تربحكم يا ناس، فيقوا فيقوا. وفكرتني خرجت واحد الراسه ثاني تاع مشعوذين، الله لا تربحهم، الله يرفدهم علينا ان شاء الله. يقول لك يدير لك فاتورة تاع الرقية، la facture، يقول لك نرقي لك نخرج لك جن صغير bébé. 200000. غرج لك جن في عمره 20 سنة ب 500000. غرج لك جنيه عزوج ب 3 ملايين، كبيرة العزوج ديك الجنيه عندها النيبان. خرج لك 3 ملايين. تحب نرقي ندير لك رقيه بالتليفون 500000 تفرسيها لي في وين يشتري يعني ستاس. حتى الرقية غني ولات في التلفزيون، انت راك في وقادوكو ويرقي لا فيك، اخرج اخرج يا ناس. الجن صح كاين منه، كاين منه الجن، مش رانا ننكرو، بصح احنا هما الجنون، احنا اللي رانا داخلين فيهم. هذا المشعوذين هما الجنون. روح تخدم على روحك، روح تحمر البطاطا، روح تبرجل طماطيش، روح تخدم على روحك. مشعوذ بيع العسيله لخاوتك ما تحشمش، ومن بعد نخرج لك جن بزوج ملايين، هاو خرجوا له باطل في سبيل الله. déjà نقول لكم حاجة، تحوسوا على الرقية. الرقية ورد في السنة انه الرسول عليه الصلاة والسلام كان يرقي نفسه. تقدر ترقي روحك normal، توضا واقرا الحمد لله ودير النية مع ربي يشفيك. الله هو الرزاق، الله هو الشافي، الله هو اللي مرض، هو اللي خلقنا، هو الاجل في يديه، الله وحده لا شريك له. انت كيف عبد لو كان جاي يمد الخير يمد لعمره، كان جاي ينفع ينفع روحه. يا اخي تمهبيل يا اخي، وراكم رايحين؟ انا في 2016 الناس راهي تطير، انتم مازلتوا في العسيله، كيلو تاع سكر تذوبوا وديروا شوية كيلو تبيعوا خاطركم زوج ملايين، تحشموش. يلا لا تربحكم، الله لا تربحكم. شحال من واحد يموت ويمرض، مسكين مريض على نيته يقول لك انا العقم العقم نروح نداوي، يطبع له شوية عسيله بزوج ملايين ياكلها حتى يطرطق له البنكرياس، يطرطق له المصران ولا ما على باليش كيفاه. المهم وراي الدولة الجزائرية في المشعوذين هذو، تحركوا يرحم والديكم، الناس راهي تموت. نختمها الى هنا ينتهي لقائي بكم اليوم. تحية الى جميع العزايز والشيوخ في كل مكان، 48 ولاية وناس القربة اللي راهم في القربة مساكن. تحية من عبد النووي برتي من القلب الى القلب par satellite. تحية للاطفال، تحية الى التقنيين، ل caméraman الريسان هشام نادر الشاوي، جماعة كاع اللي راهم l'équipe تاعي. تحسبوا النووي راه وحده، راه عنده équipe كبيرة، مخرجين تقنيين techniciens de son كاع جماعة. تحية من عبد النووي بر تي في. تحية الى حماة الوطن اللي راهم يسهروا على الامن تاع البلاد. الى هنا ينتهي لقائي بكم اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واطلق يا حسين وجمال.